السلام عليكم أصدقائي الطلبة. اليوم غادي نشوفو موديل ديال لا فيسكاليتي. غنحاولو نديرو un petite introduction على la fiscalité. Alors, la fiscalité comme définition est une discipline qui régit les relations financières entre l'État et les contribuables à travers un certain nombre de prélèvements fiscaux. نحاولو نشرحو هاد لا ديفينيسيون. فلا فيسكاليتي هي قلنا واحد ديسيبلين، يعني ملي كنقول ديسيبلين سي لونسومبل دي ريغل دي لوا، يعني مجموعه من القوانين اللي كيتحكمونا في العلاقات الماليه بين الدوله والشخص المعني بالضريبه اللي هو لو كونتريبيابل. الوغ ملي كنقول كونتريبيابل راه هو لو رودوفابل، هو البيرسون امبوزابل، يعني عندهم نفس المعنى، هو الشخص الخاضع للضريبه، يعني سواء كيكون شخص ذاتي او شخص معنوي. اترافير شنو؟ ان سيغتان نومبر دو بريليفمون فيسكو. هاد لي بريليفمون فيسكو كاينين بزاف، كاين الطاكس اوربان، كاين الطاكس بروفيسيونيل، كاينين لا تيفيا ليير ليس. الاهم عندنا حنايا هما هادو اللي هضرنا عليهم، ليس او ليير او تيفيا، اللي غادي نقراوهم في هاد الموديل هذا. دونك هادشي اللي غنركزو عليه في الفيديوهات ديالنا الجايين ان شاء الله. دونك هادي غير ك بريزونطاسيون. دونك l'objectif de la fiscalité, un objectif à caractère économique pour financer les dépenses publiques، يعني باش تمول الدولة النفقات العامة ديالها. مثلا هاد الفلوس الضرائب هما باش كتقاد الدولة الطرقان، البنية التحتية، وكذلك كتخلص الموظفين ديالها الى غير ذلك. وعندنا اوبجيكتيف ا كاركتير سوسيال، رياليزي لا ليغاليتي سوسيال، يعني تحقيق العدالة الاجتماعية. كتربح بزاف غتخلص الضريبة بزاف، كتربح شوية غتخلص الضريبة شوية. دونك نشوفو دابا ديفيرونس اونتر لامبو اي لي تاكس. عندهم تقريبا نفس المعنى مي كيختلفوا في واحد الحاجة. دونك لي تاكس payé par l'usager d'un service public à l'occasion d'une prestation déterminée. يعني هاد لي طاكس هادو تتخلصها انت ككونسوماتور مثلا، لانك كتستافد من بزاف د الحاجات موفراهم لك الدوله، يعني بمقابل بواحد كونتربارتي. l'impôt est un prélèvement obligatoire à titre définitif sans contrepartie directe. ما كاينش واحد كونتربارتي ديريكت، يعني هي ضريبه واجبه بدون مقابل مباشر كيخلصوها اللي لا طاكس بحال قلتي التيفيا كنخلصو، و لامبو هي ليير وليس، هما اللي كيكونوا سون كونتربارتي ديريكت. تيبولوجي دي زامبو. الوغ تيبولوجي دي زامبو نشوفو كلاسيفيكاسيون ايكونوميك. عندنا لامبو سور لو ريفوني، يعني الضريبه على الدخل، ليير لامبو سور لا ديبونس، يعني اللي هي تيفيا، يعني لامبو سور لا ديبونس، يعني انا كنكونسومي دونك انا اللي كنخلص تيفيا. لامبو سور لو كابيتال اللي هي ليس. دونك تيبولوجي دائما تيبولوجي دي زامبو. كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف. دونك كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف عندنا امبو ديريكت و امبو انديريكت. امبو ديريكت سي بورتي ا تيتر ديفينيتيف بار لو كونتريبيابل، اكزومبل ليير و ليس. دونك لامبو ديريكت هي ان الشخص الخاضع للضريبه هو اللي كيخلصها ديريكت، هو اللي كيخلصها، كيمشي كيخلصها. يعني الشركه خرجت ليها واحد البينيفيس مثلا كتخلص عليه الضريبه، مول الشركه هو اللي كيمشي يخلصها. امبو انديريكت هي انك كتخلص بطريقه غير مباشره. بحالاش؟ بحال الكونسوماتور الغودوفابل غيال، ان الشخص اللي خاصو يخلص الضريبه غيال راه هو الكونسوماتور. مي الغودوفابل ليغال، يعني قانونيا شكون كيخلصها؟ كتخلصها الشركه. دونك الكونسوماتور كيشري من عند الشركه وكيخلصها في التيفيا. الشركه كتلعب واحد لوغول اللي هو انترميديير ما بين الكونسوماتور وما بين ليطا. دونك كتاخذ التيفيا من عند الكونسوماتور وكتعطيها ليطا، داكشي علاش تسمات انديريكت. دونك لوبجيكتيف جينيرال دو كور comprendre les principes dispositions fiscales, les principales dispositions fiscales se rapportant au عندنا لو champ d'application de l'impôt، يعني بحال قلتي لي زوبيراسيون اللي كتطبق عليهم الضريبه. لا باز امبوزابل ولا سا باز امبوزابل، يعني علاش كنحسبوا لا باز اللي كنحسبوا عليه الضريبه. سا ليكيداسيون اي ريغولاريزاسيون، يعني تحديد الضريبه الواجب اداؤها. الريغولاريزاسيون تسويه الضرائب، يعني والغوكوفرومون اللي هو استرداد او استرجاع
الضريبه. هادشي غنشوفوه كامل بلي ديتاي. دونك بلون كور اللي عندنا هو الياس وليير والتيفيا. غنحاولوا نطريطيو كل حاجه بوحدها، ونحاولوا نطريطيو دي زوبيراسيون. يعني ما نبقاوش نحاول زعما ندير فيديو اللي يكون فيه 3 دقائق 4 دقائق حتى ل 5 دقائق، يعني ما يكونش طويل بزاف. نشرح فيه غير اوبيراسيون وحده مزيان راه سي بون. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون.